بلان خفيف. العرافة اللبنانية ليلى عبد اللطيف، واش بصح مع الماسونية؟ تتعرض هلا صرنا بالمغرب. بالمغرب. تتعرض المغرب إلى هدة أرضية سيشعر بها معظم سكان المغرب وتسبب حالة من الهلع والخوف. وبعد اليوم الحلقة الأولى من سلسلة كذبات ليلى عبد اللطيف، والكذبة ديال اليوم كانت بقضية زلزال المغرب. بالنسبة لهذا التوقع كانت لاحته في 2022، وعلى شنو غيوقع للبلدان في 2022. إذن هذا أول غلط، حيت الزلزال ضرب في 2023. دابا غنكملوا هذا الفيديو باش نعرفوا الغلط الثاني. المغرب إلى هدة أرضية سيشعر بها معظم سكان المغرب وتسبب حالة من الهلع والخوف وبعض الأضرار الطفيفة بإذن الله، ما في شيء يعني. وستمر هذه الهزة بسلام ولا خوف أو خطر على المغرب بإذن الله. الله لا، هذا الخبز تبعه. ما تكتب ما تكتب ما تكتب. وهنا كنشوفوا باللي التوقع حتى كو كان على 2023 راه غلط، حيت كانوا أضرار كبيرة وماشي طفيفة، وراكم شفتوا كلشي. اللي بغى ال part 2 يخلي comment.